السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، معكم الراقي الروتاني محمد خوتي والخبير في عالم الجن. كنشكر كاع خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، والإخوان الجزائريين الإماراتيين السعوديين وكاع الناس اللي كيشكرونا بسم الله وكيثقوا فينا. بالنسبة للإخوان الحمد لله جينا هنا كنبدلو الجو، الحمد لله يعني سالينا الحمد لله الحالات ديالنا، جينا يعني كنبدلو الجو تبارك الله هنا. يعني الإنسان ما يبقاش ديما الرقية الإنسان يحاول يبدل الجو، ويعني كتكون واحد الطاقة إيجابية الحمد لله هنايا في البحر. الحمد لله كنبدلو الجو، وهنا الحمد لله البحر نقي، والله يهدي الناس اللي كيصبروا في الشعب يعني كيجيبوا السحر كيلوحوه، كيجيبوا الشمع كيشعلوه. يعني شحال من واحد كتلقى كيدير له السحر في البحر، يعني كيكون هذاك السحر صعيب بزاف. يعني كل ما تحركت ديك الموجه كتبقى داك الانسان كيطيح، يعني كتبقى داك الانسان كيطيح. وكنتمنى كاع الشفاء كاع خوتي المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن. يلاه خوتي نخليكم مع هاد المناظر تبارك الله.